ثانية باكالوريا، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة اليوتيوب. اليوم غادي نتكلموا على واحد الحاجة مهمة غادي نحتاجوها بزاف في la génétique، surtout في l'information génétique وبالخصوص في les lois statistiques. اي cellule باش تكاثر خاصها تنقاسم. في الفيديو غادي نهضر لك على جوج ديال الانواع ديال الانقسامات، غادي نحاول نديرو comparaison بيناتهم، مقارنة بيناتهم باش نميزو ما بين الفرق ديالهم، لان تكون surtout تكون في ال QCM. يعني حطيت ال QCM غادي يكون فيه بزاف. شوف معايا مزيان. بالنسبة للنوع ديال الانقسام الاول كيتسمى ال méiose، ولا الانقسام الثاني كيتسمى ال mitose. الدور ديال كل واحد فيهم، ال méiose الدور ديالو هو la formation des gamètes، يعني واحد الخلية اذا كان الهدف ديالها هي تعطينا الامشاج، سواء les gamètes mâles اللي هما spermatozoïdes، يعني الامشاج الذكريه اللي هما الحيوانات المنويه، او les gamètes femelles اللي هما les ovules. هاد الخلية راه ما غاديش تخدم بال mitose، غادي تخدم بال méiose. عقل، ال méiose تعطينا les gamètes في الاخر. بالنسبة لل mitose الهدف منه هو la multiplication cellulaire، يعني الهدف هو tout simplement ان هذيك الخلية انها تنقسم وتتكاثر الى اخره. مثلا فاش تجرح، هذيك ال réparation ديال هذيك ال blessure ولا هذيك الجرح راه تجي مثلا من ال mitose الى اخره. مزيان، مثلا نمشيو اشنو هي النتيجة النهائية ديال ال méiose؟ ال méiose تعطينا 4 cellules، تعطينا اربعة ديال الخلايا اللي كيتسموا les gamètes. ال formule chromosomique ديالهم تتكون haploïde، يعني تيكونوا n، يعني ال méiose كيسالي بربعه ديال les cellules اللي كيتسموا les gamètes. بالنسبة لل mitose تعطينا deux cellules تيكونوا identiques، تيكونوا متشابهين بيناتهم، تكون ال formule chromosomique ديالهم diploïde، تكون deux n. بالنسبة شكون هما الخلايا اللي توقع لهم ال méiose؟ الخلايا اللي توقع لهم ال méiose هما les cellules germinales، هما الخلايا الجنسيه، كما قلت لك مثلا spermatogonie اللي غتعطينا من بعد les spermatozoïdes، او l'ovogonie اللي غتعطينا من بعد les ovules. بالنسبة لل mitose، شكون هما الخلايا اللي توقع لهم ال mitose؟ tout simplement هما les cellules somatiques، يعني ال somatiques هما les cellules ديال ال corps، يعني ديال الجسم ديالنا. ال méiose شحال فيه من انقسام؟ فيه deux divisions. ال méiose فيه جوج ديال الانقسامات. الانقسام الاول كنسميو réductionnel، اختزالي، تختزل فيه ال formule chromosomique، تدوز من deux n ل un. والنوع الثاني كيتسمى équationnel، تعادل، تنبقى من n ل un. بالنسبة لل mitose تيكون فيه sous-division، تيكون فيه انقسام واحد، تتكون من اربعة ديال les étapes، اربعة ديال les phases. ال phase الاولى تتسمى ال prophase، ال métaphase، ال anaphase et télophase. اما كما قلنا ال méiose فيه جوج ديال الانقسامات، وكل وحده تيكونوا فيها اربعة ديال les phases، يعني بحال تيكونوا عندنا ثمانية ديال les phases. تكون عندنا في ال réductionnel اللي هو الانقسام الاول تكون فيه prophase 1، métaphase 1، anaphase 1، télophase 1. وال équationnel تندخلوا ال prophase 2، métaphase 2، anaphase 2 et télophase 2. بارك الله عليكم، ما تنساش تبارطاجي الفيديو مع صحابك، ولا بغيتي اي تساؤل، اي امتحان نخدمو معاك، ولا اي partie باقي عندك مشاكل، فقط خليها في التعاليق وتنوعدك غندير عليها des vidéos. تبارك الله عليكم.